غسالة الصحون عن صرف المية مباشرة. المفروض الغسالة دائما الارتفاع بالشكل هذا يكون اللي بهالشكل هذا، لو قصير يوصلونه، فأكثر الناس لا ينزلوا بالشكل ذا على أساس يكون يوصلوا للتصريف بالشكل هذا أو بالشكل هذا. هذا غلط، دائما لازم يكون بهالشكل هذا مرتفع، لازم الارتفاع، ولا على طول المويه تتصرف تدخل من الداخل على الخارج على طول.